مبسوطة يا ست سامح؟ اديني فضيت لك القهوة عشان اكتب عليك، يعني موت وخراب ديار كده برضو يا ميمي، بص عليك يا بنت بارك معاك، هذا نحلة عينيا كبيرة. هيقل لنا بقى الجو العين دي عم جاي احلى شوية. عم جاد كيف؟ عم جاد اتفضل يا مولانا. اهلا وسهلا. سلام عليكم. ازيك عم جاد؟ اتفضل نورت. اهلا وسهلا. اهلا يا مولانا. اهلا. كان لازمتها يا اولاد السرعة دي، ما كان ممكن تستنوا لغاية الصبح. خليها الصبح فعلا احسن. لا يوف اقعد يلا يا مولانا والنبي وخلص. اكتب الكتاب يعني وانتوا بالمنظر ده كده؟ ايه يا مولانا مالها مناظرنا؟ ما احنا زي الفل قدامك اهو. ما تشوف شغلك يا عم جاد في ايه؟ انتوا شاربين حاجه يا ولاد؟ لا لا الا الله يا عم جاد، احنا كنا بمشكله ولسه جايين. هتجوزنا ولا نحرف انا والبنت؟ لو انا معاكوا بطايق ما تم ناس 16 سنه فيها ابني معاك. مالك يا عم جاد؟ وبعدين يا ابني هات بطاقتك يا ابو لسان طويل، انت اللي عارفه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مبروك يا موحى. مبروك يا مين. عقبالك يا بس. هتسمعيني زغروت؟ خلاص خلاص. ايه يا جيجي مالك؟ كفلة الشر. هيطلعوا عليا وسرقوني. يا لهوي فين؟ بره عند الحوادية. وجرالك حاجة؟ كويسة والحمد لله. ادي اخرة المرمطة في شغلك وسهرك في نصاص الليالي. فيها ايه يعني لو كنت وافقتي باي حد من اللي بيتقدمولك بدل التعليقة اللي معلقها لك بسلامته دي؟ بقولك ايه ياما، مش كل واحدة اتجوزت راجل ستتها، في كتير قوي متجوزين ورجالتهم رمينهم رمية الكلاب وما بيجيلهمش غير لما شوهم يجيلهم. ولا انت نسيتي؟ سيبيني في حالي بقى. في ايه؟ مفيش حاجة يا حبيبي. ممكن اعرف يا سنين انتوا معطلينا لغايه دلوقتي ليه؟ مستنيين ديبو عم جاد. وهي الجوازه دي ما تنفعش من غير ديبو؟ ما تنفعش عم جاد، كفايه سيك اخويا مش موجود، دياب لازم يبقى موجود على الاقل في اول جوازه. اول جوازه في عيالي. انت ناوي تتجوز عليا تاني ولا ايه؟ هو انا حمار يا بنت اتجوز عليكي؟ غير يا يوسف. فين دياب يا عم؟ عم جاي في السكه ما انا كلمته. شربتها نحلة. لا يا كبير والله ما بعرف اظبطك في زغراتك. مبروك يا ميمي. يا ديبو يا سماعه. ازيك عم جاد؟ يا اهلا يا ستيان. لما انت عارف ان في جوازه جاي متاخر ليه؟ ما كانش يعرف يا عم جاد، ما كانش يعرف. اقول لك على سر ولا عايز كان يعرف. انت تعرف يا ميمي؟ المصحف معرض اهو. استغفر الله العظيم. نهايته. اديني بطاقتك. بطاقتي؟ او ماي جاد، دي ضايعه من امبارح. يا ليله سودا ومطينه بطين. شاهد يا واد النحله وهات بطاقتك. انا يا سماح في ايه؟ انا معايا العزيز الغالي باسبوري. خد يا تعالى اهو. بقول لك يا عم جاد اختم له عليه يمكن يستبارك وياخد الفيزا. والنبي ربنا يسمع منك يا يوسف يا رب يا اخي. بقول لك يا عم جاد انجز والنبي انجز الجواز العرفي دي. ايه يا ميمي عرفي برضه ولا ايه؟ عرفي اهو. عرفي في عينك. ميمي اتجوزي عرفي في عينك. وانت جاي على ايه؟ مش حاجه، كنت بنت عمتك. خلاص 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 انت هتعيط يا بنت انا بهرج. خلاص يا جاب مش رسمي المره دي. رسمي رسمي. مبروك يا سماح. مبروك يا ميمي. على بركه الله على بركه الله. مبروك يا موحى. مبروك يا كبير. مبروك يا كبير. خلاص يا رب.